السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لسه عندها مجففات ملابس أريستون، وبيشتكي من عدم طلوع مية الرطوبة اللي في الملابس للدرج من فوق. هذا هو السبب. أوقات ممكن تحصل نلاقي الخرطوم ده سالت أو مفلوت من هنا، أوقات بتلاقي إن هي مش شغالة خالص، أوقات بتلاقيها مقفولة مسكرة. فده طبعا فكها سهل جدا. هتفكها والمجفف شغال، وتحط يدك هنا تتحسس خروج مية خروج هواء بسيط، بحيث إنك تقدر تحكم إذا كانت شغالة ولا خربانة. هذا دي دراين بامب، ديت مضخة بعد تصريف مية التجفيف حقة الملابس لدرج المية اللي فوق في المجففات، في كل أنواع المجففات في العموم.